السلام عليكم. أنا عمري ما تخيلت إن اليوم اللي أحتاج فيه أبويا بالشكل ده يكون هو نفس اليوم اللي يحسسني فيه بكسرة قلب كبيرة. القصة دي حصلت معايا فعلا من يومين، ولسه وجعها جوايا لحد دلوقتي. جد جوزي اتوفى الله يرحمه، وكان راجل طيب جدا وكل العيلة بتحبه، وانا كمان كنت بحبه جدا، وكان دايما يعاملني بحنية واحترام. علشان كده لما سمعت خبر وفاته اتأثرت جدا، وحسيت بقى ان انا لازم اكون جنب جوزي واهله في الوقت الصعب ده، لان دي اصول وواجب قبل اي حاجة. المشكلة بقى إن بيتهم بعيد عننا حوالي ساعة ونص كده، وأنا حاليا حامل وكمان ابني صغير، فالحركة بالنسبة لي وإن أنا أركب مواصلات الموضوع كان صعب شوية عليا، ومكنتش قادرة أروح لوحدي أو أركب مع أي حد غريب. الصبح بدري جوزي اضطر إن هو يمشي الأول علشان يلحق الدفنة ويقف جنب أهله، وقال لي ما تقلقيش، أنا هكلم باباكي وهو في طريقه جاي لنا يعدي عليكي وياخدك، ولو لأي سبب معرفش أنا هرجع أخدك بنفسي. انا بقى وقتها اطمنت، لان الطبيعي جدا ان بابا يساعدني في موقف زي ده، خصوصا بقى ان الطريق في نفس الاتجاه تقريبا. بعد ما جوزي مشي مسكت الموبايل وكلمت بابا، وكنت متوقعه ان هو يقول لي حاضر يا بنتي انا جاي اخدك، لكن اللي حصل كان صدمه كبيره بالنسبه لي. بابا رد عليا وقال لي بكل بساطه انه مش هيعدي عليا ومش هيروح العزا اصلا. افتكرت بقى في الاول ان هو يمكن بيهزر او مش فاهم الموقف كويس، برغم ان جوزي كلمه واتفق معاه ان هو يعدي عليا ياخدني، لان انا ظروفي صعبه ومش هقدر ان انا اركب مواصلات لوحدي بالولاد. لكن للاسف كان مصمم على موقفه، وقال لي ان هو مش هيجي. الموقف ده وجعني جدا، لان اول حاجه جت في بالي ان لما جدتي ام بابا اتوفت انا سبت بيتي ورحت قعدت معاهم اسبوع كامل علشان اواسيهم، وجوزي كمان كان بيوديني ويجيبني كل يوم، وبصراحه ما كانش بيتاخر عليهم في حاجه. جوزي كمان وقف جنب ابويا في مواقف كتير جدا وساعده ماديا كتير ومن غير ما يتردد في اي حاجه. عشان كده لما بابا رفض يوصلني حسيت بكسرة كبيرة جدا جوايا. جوزي حاول يكلمه أكتر من مرة عشان يفهم منه السبب، بس بابا ما كانش بيرد عليه. حتى ماما واخواتي حاولوا يقنعوه، قالوا له ان الموقف صعب جدا وان انا حامل وابني تعبان، لكن للاسف برضه ما فيش فايده. في اللحظه دي حسيت ان انا محطوطه في موقف محرج جدا. جوزي مش قادر يرجع ياخدني لان هو لازم يكون موجود في الدفنه مع اهله، وانا قاعده مش عارفه اتصرف ازاي. اللي كان مضايقني بقى اكتر اني عارفه ان اهل جوزي ناس طيبين جدا وبيننا عشره عمر، ونفسي اكون جنبهم في الوقت الصعب ده. كنت حاسة إن أنا لو ما روحتش ممكن يزعلوا أو يحسوا إن أنا اتأخرت عنهم في موقف مهم. وقتها بقى اتقهرت جدا لدرجة إن أنا قلت لنفسي خلاص بقى أنا مش هكلم أبويا تاني ولا هروح البيت عنده. حسيت اللي حصل ده كسر حاجة كبيرة جدا جوايا. حتى قلت لجوزي إن هو بعد الموقف ده ما يكلمش أبويا ويقلل من التعامل معاه، فأنا بصراحة زعلانة منه جدا ومش عايزة أكلمه. قولولي بقى لو انتم مكاني كنتوا هتزعلوا من ابوكم ولا تحاولوا تلاقوا له عذر؟ الغضب ساعات بيخلينا ناخد قرارات ممكن نندم عليها بعدين. يمكن باباكي كان متضايق من حاجة او كان عنده سبب انت مش فاهماه. عشان كده ما تاخديش اي موقف غير لما الامور تهدى شوية. حاولي تتكلمي معاه بهدوء وفهمي منه هو عمل كده ليه، وقولي له بصراحة ان قد ايه الموقف ده احرجك قدام اهل جوزك، لان مهما حصل هو في الاخر ابوكي، وبرضه صعب ان العلاقة بينكم تتكسر بالسهولة دي. قولوا لي بقى رأيكم في التعليقات، انتوا لو في مكانها هتعملوا ايه؟ هتاخدوا موقف من ابوكوا فعلا، ولا هتستنوا لما الامور تهدى وتتكلموا معاه بالراحة وتعرفوا منه ايه السبب اللي خلاه يتصرف كده؟ مستنيه اعرف رأيكم في التعليقات، وان شاء الله استنوني في حلقة جاية في مشكلة جديدة، والسلام عليكم.